Be strong. احلى حاجة في الشتاء بقى انك تفتحي فرن البوتاجاز كده، منه يدفي البيت ومنه تعملي حاجة حلوة لزوم معدتك بتحب تتدلع في الشتاء. نص كوباية لبن دافي، معلقتين سكر، معلقة خميرة فورية، وهنقلب الكلام ده كله. وما ننساش ندوس اللايك. هنجيب بيضاية ونحطها ونقوم مدوبين برضو البيضة معاها معلقة زبادي، والزبادي مهم جدا في اي معجنات. اعتمدوا الطريقة دي بجد هتعجبكم قوي. نص ساعة كانت خمرت لان احنا مولعين الفرن ومدفي البيت كله. هنبتدي نحط كوبايتين ونص دقيق، وهقلبهم كده بالمعلقة لغاية لما يندمجوا خالص وما يبانش اي نوع من الدقيق الابيض. بعد ما هنقلب كده نحط بقى النص كوبايه. انا كنت في الاول حاطه الكوبايتين وقلعنا الخاتم عشان في ناس بتزعل لما انا بعجن بالخواتم. وبعد كده هحط معلقه الزبده او السمنه. انا بحب احط السمنه في الاخر بعد ما اعجن، بتخلي العجينه ملبن حاجه كده، بتبقى تحفه التحفه. اللي انا عايزاه ان هي تبقى ملزقه كده، هو بتلاقيها بقى هشه وطريه وتحفه بجد. اعتمدوا الطريقه دي في اي عجين هتعجبكم جدا. سيبوها تخمر كده لمدة ساعة الا ربع او ساعة على حسب ما تنفخ معاكي وتملى الطبق. هنحطها كده على الرخامة ونبتدي بالسكينة نقطعها حاجات طولي ونكورها كور صغيرة. بعد ما نخلص كل الكور ديت نقوم حاطين لايك حلو لشيماء ونقول لها احنا بنتابعها منين، ونكتب لها كومنت نشجعها عشان الست دي بتتعب عشان هنحط هنا معلقتين سكر، معلقه قرفه، نص معلقه كاكاو، وهقلب الكلام ده كله. وابتدي اجيب بقى كل كوره افردها كده واحط حته سمنه صغننه او حته زبده المتوفر عندك، وحطي بقى معلقه من سلامتك يا ديدا. نحط معلقه بقى من القرفه على الكاكاو على السكر، ونجيب الصينيه بتاعتنا دهنينها سمنه ونبتدي نحط بقى الكور مع بعض. مش قادره اقول لكم تحفه، بتقلب ريحه البيت، بتخلي البيت كده ريحته دفى، ريحه العماره كلها مش ريحه البيت والله. وكمان بتدفي المكان، يعني بتخليكي كده مش حاسه ببرد. انا ما عنديش دفايه بس عندي فرن البوتاجاز. هنخلص كل الكور بس ما نلزقهمش في بعض، لان هما لما بيخمروا بيلزقوا في بعض في الصينيه. صينيه بقى مستطيله، صينيه مدوره، المتوفر عندك. هنسيبها تخمر كمان، نغطيها وتخمر كمان ربع ساعه. الكلام ده كله على فكره ما بياخدش معاكي ساعه. في بوله بقى هنجيب معلقتين لبن بودر ومعلقتين حليب، وابتدي اقلبهم كده. ودي بقى علشان ندهن وش المعجنات. انا ما بحبش ادهن وش المعجنات بالبيض، بحس ان هي زفره. هي بتدي لون حلو جدا بس برضو البديل بتاعها هو اللبن البودر والحليب، وابتدي ادهنها كده، بتدي لون برضو تحفه التحفه. هنحط بقى درجة حرارة 180 في الرف اللي في النص. طبعا الفرن كده كده شغال. نعمل بقى التوبنج عبارة عن نص كوباية حليب بودر، نص كوباية سكر بودر، ربع كوباية مية مغلية، وهنحط معلقة سمنة او زبدة. انا بحب استخدم السمنة يعني، واحط مكعبين جبنة نستو. هضرب كل الكلام ده في الخلاط او بالهاند بلندر. في الخلاط يعني خلوا بالكم علشان ما يتحرقش منكم، يعني شويه وتبطئي، او بالهاند بلندر ده الامن يعني. بصوا القوام تقيل. واحنا كده عملنا الصوص بتاع الحليب المكثف اللي هندهن بيه بقى خليه النحل التحفه اللي احنا عاملينها. غرقوها يا جماعه زي ما انتوا عايزين. لو عايزين بالشوكولاته الصوص ده دوبي معاه نص معلقه كاكاو هيبقى بالشوكولاته، بس انا بحبها كده قوي. قطعي بقى بعد ما تهدى كده وتبرد وطلعي وكلي احلى خلية نحل بطعم السينابون الفظيعة الخطيرة التحفة تحفة تحفة تحفة. لو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش بقى تعملوا شير عشان تحفظوا الوصفة عندكم، واكتبوا لي كومنت حلو يشجعني. شايفين العجينة هشة ازاي؟ بجد فظيعة. قطن يا جماعة، دي مش خلية عسل خلية نحل، لا دي خلية قطن. سلامتك جديدة. بصوا اخر عظمه. عظمه ولا مش عظمه؟ استاهل تسلم ايدك يا شوشو ولا ما استاهلش تسلم ايدك يا شوشو؟ القرفه بقى مش قادره اقول لكم. الولاد بقى ايه، خمتهم اكلتهم وقالوا لي ايه ده، هو ده سينابون ولا ده ايه يا ماما؟ عجبتهم جدا جدا. اتمنى ان انتوا كمان تكون عجبتكم. ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير